My name is Khadija Fadal Ansari. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا